بونجور توتي توس، اهلا وسهلا مرحبا بكم نهار جديد ووصفه جديده. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هاد لا فيديو جديده. اليوم جيت لكم بكغاتان جديد. قبل ما ندوزو الوصفه كنبغي نشكر كاع الناس اللي دخلوا عندي جداد. شكرا بزاف على الثقه ديالكم، شكرا على التفاعل ديالكم مع القناه. رانا غادا مزيان، شكرا بفضلكم. ميرسي à tous mes nouveaux abonnés et je vous remercie infiniment. On passe tout de suite aux ingrédients de notre gratin: pommes de terre, carottes et courgettes. اليوم غادي ندير معكم واحد الكراتان ديال البطاطا، الكورجيت والخيزو. غادي نحتاجو، عندي هنا 3 غروس بوم دو تير رابي، عندي 3 ديال البطاطا كبار مقطع محكوكين هكا بالحكاكه الغليظه. فوالا. عندي هنايا 200 غرام دو بلون دو بولي كوبي اون بوتي دي، عندي 200 غرام ديال صدر ديال الدجاج مقطع مربعات صغيره، ان بتي بو دو كوريوندر اي بيرسيل، شويه ديال القزبر ومعدنوس، 2 غروس زونيون كوبي اون بوتي دي اوسي، جوج بصلات كبار مقطعين مكعبات صغيره حتى همايا، اي 4 غوس داي، و4 ديال الدروس ديال الثومه اللي غادي نحكهم من بعد مع الشرموله. جي 2 كورجيت اوسي رابي، عندي جوج ديال لي كورجيت كبار خضرين، هذوك الخضرين فرونسي مقطعين محكوكين باردون، اي دو كاروت رابي باغي، وجوج ديال الخيزوات حتى هما محكوكين، 4 اوف، 4 ديال البيضات، ان بتي بو دو كوريوندر اون بودر، شويه ديال قزبر حبوب، بيمون دو باردون التحميره، كومان شويه ديال الكمون، بوافر، هذا سي جانجومبر سكينجبير، و ان بتي بو دو كركوما، شويه ديال الخرقوم مع عرق، سي لي بوافر بيان ايفيدامون، الملحه والبزار على حسب الذوق دائما، شويه ديال الزبده، لا جي 10 غرام، جي 20 غرام دو بور، il nous faut aussi de la crème fraîche épaisse et fromage blanc. Vous pouvez utiliser Philadelphia, Samouraï, n'importe quelle sorte de fromage, ça passe. Et j'ai la matière grasse à cuisiner et l'huile de tournesol, l'huile d'olive. عندي هنايا هذيك الماده باش كنطيب، هي راه غير الزبده والزيت صافي، وزيت الزيتون. فوالا، je prends 2 poêles et je vais commencer à préparer notre gratin. Dans une poêle, je mets un petit peu de matière grasse et j'ajoute les oignons. Je vais faire revenir des oignons, les deux entiers, hein. غادي ندير نشحر هذوك جوج بصلات، شويه ديال هذيك الزبده والزيت. ابار هو هاد الكراطا شنو فيه غير شويه ديال الخدمه في الاول، بس كطيبي كل حاجه وحدها، من بعد كتجمعي كلشي في البلا افور. صراحه كيجي واعر، كيجي روعه هاد الكراطا، غير جربوه. ولادكم كياكلوا الخضره ما تزيقوش كاع الخبر واش كاينه فيه الخضره. Dans une autre poêle, je vais faire revenir les carottes et les courgettes. غادي نشحر في المقله الاخرى شويه ديال هذاك الخيزو والقرعه. صافي غادي نخلي هادشي يتشحر. هنا غادي نزيد شويه ديال الثومه على البصله، غادي نحك هذوك 4 ديال الدروس ديال الثومه فوق البصله. جو في رابي لي 4 غوس داي avec les oignons.
صافي كنبدا كنزيد لي زيبيس شويه بشويه. جاجوت لي زيبيس gingembre, curcuma, cumin, poivre, sel et un petit peu de paprika ou bien du piment doux. التحميره والسكينجبير والخرق معرق شويه ديال البزار شويه ديال الملحه صافي. وما نساوش ديك لاطوش ديال الكورياندر اون بودر فريمون سا شونج. هذيك شويه ديال القزبر حبوب كيجي واحد الذوق رائع مع الدجاج. غير جربوها وردوا عليا ما غاديش ندموا. صافي هنا غادي نزيد هذاك المعلقه صغيره ديال البزار. انا كما قلت لكم راه كنيفيتي ندير الحار بزاف عند شي دراري صغيورين. صافي والملح على حسب الذوق كما العاده. Et le sel selon le goût. Je vais faire revenir tout ça, je vais laisser encore à peu près 5 minutes et on se voit tout de suite. J'ajoute un petit peu de persil et coriandre, 15 داك الشيء ديال القزبر معدنوس. Et après directement j'ajoute le poulet, les petits morceaux de poulet. كنزيد هذاك الدجاج ديالي حتى هو صافي. كنخلي كلشي كيتشحر. وبما ان الدجاج عندي كيتشحر في هذه الجهه ما نردوا البال كذلك داك الخيزو والقرع اللي درنا للوت كوتي حتى هو كيتشحر. غير يطيح غير يطيب نص طيبه يابخي نطفي عليه ونتسنى هذاك الدجاج حتى هو يطيب. وابخي غادي نحيدو غادي ندوزو نديرو لا ميم نفس الطريقه. البطاطا حتى هي غادي نشحروها واحد شويه ونتلاقاو في المونتاج. Là je vais laisser mon poulet et les oignons revenir petit à petit. Je vais les laisser à peu près un quart d'heure sur feu doux. Et là dans cette étape là j'ajoute l'huile d'olive. J'aime bien le goût de l'huile d'olive dans tous mes plats. Vous allez voir de toutes mes recettes j'utilise l'huile d'olive. Voilà. Je vais faire revenir tout ça tranquillement et après il faut pas oublier les carottes et les courgettes qui sont juste à côté à les surveiller aussi. Et après je vais faire la même chose aux pommes de terre. Je vais les faire revenir aussi dans une poêle tranquillement et on se voit tout de suite au montage. Allez, à tout de suite. Juste une petite remarque, j'ai oublié de dire dans les ingrédients que j'ai aussi des poivrons 3 couleurs congelés. Je les ai pas sortis auparavant de congélateur, je les ai oubliés. Voilà. Du coup هنا غادي نزيد هذاك الشويه ديال غادي نزيد شويه ديال الفلفله متشكله عندي في الكونجيلاتور نسيتهم ما خرجتهمش من الفريغو. دوكو ها هما دابا خرجتهم وغادي نزيدهم على الدجاج كيعطيو واحد الذوق رائع في هاد الشرموله هادي. غير ديروا الفلفله وسميتو كيجي زوين صراحه. فوالا هذه هي الاضافه اللي كنت نسيتها وقلت ضروري ما غادي نقولها لكم. ما نسيت حتى شي حاجه كل شيء واضح وكل شيء هانتوما كما كتجي كما كتحط. يلا خليكم معايا. هانتوما دابا كلشي وجد عندي. الشرموله طابت، هذيك البطاطا طابت نص طياب، الخيزو والقرعه حتى هما طابوا. دابا غادي ندوز غير ندير هذه نزيد العطريه على هذه البطاطا باش يكون عندها شويه ديال المذاق وصافي. وغادي ندوزو من تما ديريكت نديرو في البلا ديال الفران. لا سي بون توت ما بريباراسيون اي بريت. لا صوص اي بريت، لا صوص دو بولي اي بريت. Les pommes de terre sont cuites mi-cuisson, les carottes et les courgettes pareil. Là je vais passer à assaisonner les pommes de terre. Et c'est tout. Après voilà, il ne reste plus qu'à mettre tout dans le plat au four et enfournir. Voilà. انا غادي دابا ندوز غادي ندير هاد البطاطا غادي ندير لها شويه ديال العطريه لو سيل
Elle n'est pas du tout assaisonnée, hein, c'est pour ça que j'ajoute maintenant au feu les 20 grammes de beurre. هذيك 20 غرام ديالي يعني معلقه كبيره ديال الزبده وشويه ديال الملحه بلا ما نكومبليكيو لا في. معلقه كبيره د الزبده بالزبده مع البطاطا كتجي روعه، كتجي بحال لوغو ديال لا بيوري دو بوم دو تير صراحه كتجي فنه. البزار un petit peu de poivre, le reste de pardon persil de coriandre، الباقي ديال القزبر المعدنوس بزاف كتبغي بزاف هاد القزبر المعدنوس وصافي. جاجوت لي كاروت et les courgettes que j'ai fait revenir auparavant. كنزيد هذاك القزبر وهذاك الخيزو والقرعه اللي شحرتهم من قبل، une grosse cuillère de crème fraîche épaisse، معلقه كبيره ديال لا كريم فريش épaisse ثقيله، et une grosse cuillère de fromage blanc, n'importe quelle marque, n'importe quelle sorte de fromage blanc, il n'y a pas de problème là-dessus. Je vais mélanger tout. غادي نخلط كلشي تتجانس ليا هادوك العناصر كلها اللي زدت عليه. وهنا في هذه المرحله ما تنعرفوش هنا باش كنديروا ملي كنخلطوا هاد الخضره كلها الدراري الصغار ما تيعرفوش، انا ولادي ما تيحملوش الكورجيت، دونك هذا هنا فاش كياكلوها مزيان ما كيعرفوش كاع واش كلاوها، وكتجي صراحه ما كتجيش كاع لوغو ديالها باين. على pour faire manger les légumes aux enfants, bah c'est l'astuce en fait. Moi c'est comme ça que je fais. Mes enfants ils détestent la courgette et quand je fais des gratins comme ça, bah ils savent pas, ils croient pour eux c'est la pomme de terre. Voilà. نخلط هاد الشيء كله وغادي ندوز للمونتاج ديالي. قبل ما ندوز للمونتاج انا غادي نزيد واحد جوج بيضات هنايا باش هاد لاباري ملي نديرها في الفران تتماسك بهذيك البيضه، غادي تتماسك وغادي تجي شاده في راسها باش تسهل عليا نقطعها، كتجيني بحال ان غاتو ولا بحال ان سوفلي، ولا هاد البيض هو اللي كيعاون في باش تتماسك ليا هاد لاباري في الفران. جاجوت لوف et si vous avez du fromage râpé vous pouvez l'ajouter, il y a pas de souci. الا كان عندكم فرماج محكوك فرماج حمر زيدوه حتى هو ما كاين حتى شي مشكل. صافي دابا كندوزو للمونتاج ديالنا. انا غادي ناخذ هذاك الطاوه ديال الفران. Là je vais passer à préparer le gratin de le moule à four. Je mets un petit peu d'huile dans le moule. كندهن هذاك المول بالزيت باش غير ما يتلصقش، ورا ما غاديش يلصق. صافي وكندير بروميير واحد الطبقه الاولى ديال نصف كميه ديال هذاك الخليط ديال البطاطا. Je mets première couche la moitié de première préparation, le pomme de terre et carottes et courgettes. Première couche, je la étale bien. N'hésitez pas d'appuyer, ما كاينش حتى شي مشكل، غير ضغطوا عليها باش نيت باش تجيكم متماسكه. فوالا. La deuxième couche, c'est la garniture, ça veut dire la sauce qu'on a préparée, le poulet et le poivron et les oignons. هذيك الطبقة الثانية هي ديال الدجاج والبصلة والفلفلة حلوة. إلا كان عندكم شوية ديال الزيتون كحل غير زيدوها، أنا ما كانش عندي هذا النهار هذا ولكن كيجي رائع بالزيتون كحل مقطع دواور. Si vous avez des olives noires, n'hésitez pas à les ajouter. Franchement, ça donne un goût acide, un petit peu amer. Franchement, ça donne un goût très agréable. Et comme vous voyez là, je vais pas étaler la deuxième couche jusqu'au bord de plat. Non, je laisse juste un petit centimètre. Voilà. غير باش ملي نقطعها يجيني الشكل ديالها زويون، ما كنوصلش هذيك الحشوه حتى الحاشيه ديال هذا الطاوه ديال الفران. صافي كندير لا ديرنيير كوش، كنيطاليها حتى هي بطريقه عاديه.
ودابا غادي ندوز ندير اخر حاجه اللي هي هذيك لاباراي اللي غادي ندير ليه من الفوق باش يجيني محمر. لا جو باسي بريباري une appareil pour la mettre en dernière couche pour le gratinage, pour avoir un gratin bien gratiné. Ben moi j'utilise 2 œufs, une cuillère à soupe de crème fraîche, une cuillère à soupe de fromage blanc, n'importe lequel, une pincée de sel et une pincée de poivre. وكنخلط كل شيء كيجي رائع على الجراتيناج من الفوق، كيجي واحد الطبقه مقرمشه روعه روعه روعه. الا كان عندكم هذا الفرماج محكوك زيدوه من الفوق، ولكن انا ما تنبغيش في لي غراتان حيتاش كيقصح وكيدير واحد لاكروت شويه قصحه في الماكله والمذاق مر. فوالا اي فوالا مون اباراي اي بريت. غادي نزيدها على هذاك الخليط، على هذاك الكراطه اللي وجدت من الفوق صافي، وندخلها الفران على درجه حراره 180 لتحت والفوق مشعل بجوج، ما سخونش من الفوق، انا غير شعلت الفران ودخلتها ونخليها مده ديال 25 دقيقه. راه كل شيء طيب، غير هذاك البيض والكراطان يشد في راسو ويتماسك مزيان، ونخرجها ونوريها لكم بالصحه والراحه. بون سي بون لا جاجوت مون اباراي لا ديرنيير كوش pour faire un bon gratin, comment je peux le dire, pour gratiner voilà mon appareil. Quand j'étale mon appareil à l'aide d'une cuillère et après je vais enfourner à 180 le haut et le sol et je le laisse pendant 25 minutes et on se voit tout à l'heure pour vous montrer le résultat de ce beau gratin. ها هو العشيوه ديالي واجده، كيجي محمر وكيجي مقرمل من الفوق، صراحه كيجي غزال هاد الكراتان، غير جربوه وردوا عليا. Voilà le résultat final de mon dîner. En fait c'est un dîner, vous pouvez le faire pour un déjeuner, pas de problème. Voilà, on obtient un gratin bien doré, bien gratiné. Franchement je vous conseille de le essayer. Et vous me dites dans les commentaires comment vous l'avez trouvé comme d'habitude. Voilà, je vais vous couper un petit morceau. غادي نقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش داير من الداخل. كتجي ديك الطبقه ديال بطاطا في التحت ولا هذيك الشرموله اللي درنا في الوسط ديال الدجاج والفلفله، وطبقه في الفوق ديال البطاطا، ولكن راه ما تيجيش فيها المذاق ديال الكاروت ولا لا كورجيت، كاع ما كنحسوش بها. ولا هذا هو العشاء ديال اليوم، هذا هو الطبق ديالي اللي قدمت لكم اليوم. قلت ننوع شي حاجه جديده، دائما لي غاتو لي غاتو لي غاتو لي سكري لي سكري لي سكري. قلت الوغ اليوم ندير لكم حاجه متنوعه، وتقاسمت معكم العشاء ديالي. كنتمنى يعجبكم لا فيديو ديال اليوم وتجربوها، وكنقول لكم شكرا بزاف على المشاهده، ونتلاقاو في الفيديو اخر ان شاء الله. Je vous dis merci beaucoup pour d'avoir suivi ma vidéo et je vous dis à très vite pour une autre vidéo. Au revoir, bonne soirée.